هذه راه 10000 محسوبه. محسوبة ولا محسوبه؟ السلام عليكم الاصدقاء، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي ندير واحد المفاجاة من العيار الثقيل. البارح طرا واحد المشكل، ايوب الناس كيشوفوا معايا ستوريات بزاف، واحد الدري عشيري بزاف، طرا لي واحد ال plan، تهرس لي تليفون iPhone 11 normal، ودابا الظروف ديالو الحالية ما كتسمحش لي انه ياخذ تليفون. donc انا قررت انني نفرحو وغنشري لي تليفون ونشوفوا ال réaction ديالو. عاوتاني جينا عند سعيد شوب، وهي الفلوس. عاوتاني سعيد دار لنا رزقنا كامل. يلا يلا، السلام عليكم. صاد الله. فين سعيد؟ سعيد. ديتي لي رزقي كله عشير. رزقك كامل؟ ها ميمي. اشنو؟ خاصني تليفون. اش من تليفون بغيتي؟ بغيت شي 15 Pro Max. شوف، اليوم الهدية كبيره، فاش دري عشير، دري صاحبي. شوف، طرالي انا اشرح لك. الصراحة الله يخلصك. الله يحفظك، الله يحفظك، الله يحفظك. واش iPhone 15 Pro Max؟ 15 اخويا، شوف، تبارك الله، تبارك الله. كاين الخير. موجود الخير. موجود الخير. ورينا ورينا. اللي سعيد. بغيتي. ورينا. جي عندي نطلع فيك، كاين الله. 14، كاين 13، كاين اللي بغيتي اخويا. هذه شحال باقا؟ 100% هذه؟ 100%. شحال فيها؟ 100%. شحال من جيجا؟ 256. هذه 13 هذه. 13 Pro Max. هذه 13 Pro Max، هذه 14 Pro Max، اللي بغيتي كاين. هذه شحال في l'état؟ هذه فيها 8 89. شحال؟ 256. هذه شحال قلتي من جيجا؟ 256 حتى هي. وإذا تشري خويا. شي ثمن مزيان. ثمن مزيان اخويا، كيما شنو هو؟ نبقى نقول لك عاوتاني اخر ثمن ولا نقص لك؟ انت دير الثمن ديال، شوف راه cadeau سعيد وفهمني. خويا شعيب، الثمن الاخر. سعيد شير عليه. ترى شير عليه ذاك النهار، اوه بقى شير عليه. شير عليه سعيد. شير. شوف راه رزقي كنبيع كله داه. كنبيع عليك، الناس راه كيشوفوا الفيديو. الله يحفظك. راه ماشي غنزيد عليك، الا زدت عليها الاخوان في ال commentaire يقولوا. بلاتي بلاتي، واحد القضيه. هذيك النهار الناس قال لك حق ديتيه بلا pochette بلا chargeur. اليوم غنعطيك pochette، نعطيك كلشي. صافي. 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 cadeau. الله يحفظك. خويا شعيب، التليفون 15 Pro Max في السوق 256 100% راه معروف 11 و200، 11 و300. ناخذ ب 10500 حنا واقعين. 11000 درهم اخي. حيد 500 درهم. سي سوا على راسك، ما تخلصوش ليا، تتسول، انت راه صاحبي وخويا. الله يحفظك. باش نكونوا واضحين الاصدقاء، والله يتساعد، باش نكونوا حنا راه عارفين السوق شحال داير. سعيد من الناس اللي كيتعاملوا معايا من غير فيديو، كيتعامل معايا، انا كناخذ عنده تليفونات اللي كنبغي ناخذ اللعيبات. هلا كاسابل اخويا. ها هي glace fumée، هذه شي حاجة ناضيه، يلا. كيتعامل معايا، احتاجيتو اي حاجة راه سعيد راه معروف، كنظن ما محتاج انني ندير ليه اشهار، ولكن اي حاجة راه الثقة بعدا هي اهم حاجة في البيع والشراء. سعيد، شحال قلنا؟ 11000 درهم اخويا شعيب. غتكتب لي ال garantie؟ ضروري transparent. هذه راه 10000 محسوبه. محسوبة ولا محسوبه؟ انا كنت باغي نعطيك 10000، شي الاخر عازلو، فهمتي؟ إيه، شوف. ها 1000 درهم حسبها، اش بقى عندنا؟ شحال بقى عندك؟ 600 لا. درهم. خاصك اخويا نعطيك تجيب لي، ماشي مشكل. لا. أخويا. تعطيني بلا ما نجيب، مزيانه. لا لا، كنعرفك تجيب لي، ماشي مشكل. الله يحفظك. الله يحفظك اخويا شعيب. شحال في ال garantie؟ هو مستعمل الشهر ديال ال garantie. شهر، صافي. اليوم الشهر شحال اخويا شعيب؟ اليوم 6 6. 6 ولا 7؟ اليوم 7. ياك؟ 7 اليوم. مزيانه تزاد نهار، مزيانه تزاد نهار، قربنا نتخلصوا. ثاني النهار. سير سعيد، الله يرحم الوالدين، pochette incassable. الله يسخر اخويا شعيب. وفين هو الكابل اللي قلت لي غنعطيك؟ لا، قلت لك pochette وجاج اخويا شعيب. و chargeur. ال câble ديالها داير 100 درهم، يعرف ديك الكابل اش غنربح معاك. الله يسهل. الله يسهل عليك. هاني الدري تهرس لي iPhone اصلا، باقي عنده ال chargeur. سير سعيد، الله يحفظك. دابا المشكل خدينا التليفون وايوب عيط نصوني ليه في نمرته ما كيجاوبنيش، طافية، وجينا حدا دارهم، راه ياسر راه يلاه مشي يدق عليه دابا في دارهم وقال لي انا نازل، حنا كنتسناو فيه. شوفوا، انا دابا شادني واحد ال suspense راه ما يمكنش تخيلوا، اقسم بالله العظيم. ولكن باش نشرح لكم، هاد الدري هذا من الرجال اللي وقفوا معايا، كان كيدير contenu قبل مني، كان كيبارطاجيني وكان تايق فيا surtout، هادشي علاش يستاهل زعما اي حاجة ممكن نديرها معاه. ها هو جاي، ها هو جاي، شوف شوف، دور دور عندي. والله تا مخلوع، اقسم بالله تا مخلوع انا بالله. فين با؟ انا نعيطوا لك اصاحبي. خويا راه التليفون راه قلت لك اش طرا ليا، راه عندي واحد ال Oppo راه طفانيت. تا هو طاف، تفهم، شوف. تبيع؟ مرحبا. شحال؟ اه اللي عطيتي. طلع طلع. فين غنمشي؟ اطلع طافي. Chargeur سطاني اصاحبي، داك التليفونات ديال ال USB علامة صاحبي. الاخر ما يتصوبش. ما كتصور. لا، خليه يصور، انا باغيك في واحد ال plan. الاخر ما يتصوبش. ها؟ الاخر ما يتصوبش. خويا والله ما عرفتش اش نقول لك، l'afficheur اخويا مشات كامل والظهر. شو انا شدني واحد suspense خيالي في هذه اللحظه. الطريقة صاحبي كيفاش تهرس اصاحبي باش يطيح لك وتدوز عليه بطوموبيل. هات شوف ديالك هادشي. شنو هو؟ هاكا تليفونك تا هو بيعو ولا دبر اش دير بيه. شريت لك pochette، فهمتي، باش ملي تشري تليفون. لا لا، قولها. الورقة دي ديالاش؟ Garantie، هذيك شهر ديال ال garantie. تما له سقل. الصحة والراحة. شوية بس. الصحة والراحة، والله والله يجيب الصحة والراحة. وصل لا، ايوب ايوب، انا هبطوا انا هبطوا انا هبطوا انا هبطوا. والله ما الله يشدك الله يشدك، عندك الطيحه وشي هو حبو. الله يشدك، شوف وقفتي معايا في شحال من العيب، فهمتي، وماشي 10 ديال يومين وماشي ديال عام وماشي ديال عامين، 10 قديمه، كبرنا انا وياك، donc هادي اقل حاجة ممكن نديرها ايوب، فهمتي، اقل حاجة ممكن ندير. الصحة والراحة فريده، الصحة والراحه، هانيه. والله الهضرة ما قدرتش نهضر، ما عرفتش ما نقول اخويا. ورا انا مخربق انا مخربق. دابا المشكل هو انني عندي حتى كيف راك عارف كلشي، عندي شي لعيبات خصني نسبقهم بهم. راه داكشي علاش انا درت هاد اللعيبة. وفاش طرات لي ديك اللقطة راه ما يمكنش اصاحبي باش تطيح لك تليفون ودوز عليه بالطوموبيل، راه ما دخلتش لي لراسي كيفاش الطريقة باش تهرس. وزيادة على ذلك شوف باش بغيت نخدم وكي مرة يتشارجا مرة ما كيتشارجاش، على قبل les appels واللعيبات. الخدمة راك عارف خويا، والله ما عرفتش ما نقول. جاب والله. شحال من جهة قبل؟ 256 باقي 100%. والله الا كان قاهرني stock ال garantie. Garantie ديال سعيد. يلا نمشيو نشربو خير على حسابي. على حسابك. هاني. سير اخويا شوية. الله يحفظك. الله يحفظك خويا، والله بغيت ندعي معاك ولكن الهضرة والله ما بقاتش باغا تخرج ليا. ترى انا ما خرجتش لي الهضرة، ترى جاي وانا شاد واحد stress بحال لاعب finale ديال Champions League. انتوما العشرين اخويا، سير. مرحبا سير، سعيد. سير. مرحبا الله يرحم سعيد. لك الوالدين. ايوب. الله يخلي لك ديك البنية اخويا. الله يحفظك لي اخويا. الله يحفظك، والله ما بقى. شوف انا دابا شوف كي كنت راجع بغيت نعبر لك داكشي اللي باغي نقول ما باغيش يخرج ليا والله، وانت عارف كلشي. وصل، فهمتي داكشي اللي بغيت نقول وصل. حيد الله يحفظك. المهم الاصدقاء، كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، ومهم هذا message لاي واحد واخا تزاد عليك شي لعيبة صغيره، فهمتي، دير شي حاجه. هادشي اللي كاين، نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.